التكنولوجيا ليست مسألة جيدة أو رديئة في ذاتها، إنها شيء محايد بكل بساطة. هذا يعني أن البشر يمكنهم استخدامها بطرق جيدة أو سيئة. ملخص كتاب التأثير السبراني: كيف يغير الإنترنت سلوك البشر. تأليف ماري آيكن، بصوت محمد عاشور. لم يعد الإنترنت وسطاً تفاعلياً بسيطاً، إنه اليوم عالم مترامي الأطراف يسافر فيه المرء ذهنياً وروحياً. هنا أضع لك تجربتي في علم النفس السيبراني خلال مسيرتي المهنية في العمل مع مراكز الشرطة، إذ أناقش التحولات التي طرأت على السلوك البشري بفعل التكنولوجيا. كما أقدم لك بطريقة تحليلية مواضيع هامة في علم النفس أعادت التكنولوجيا صياغتها، كالشذوذ والنمو العاطفي والإدراكي للأطفال والعلاقات العاطفية. فهي لم تعد تشبه ما عرفناه في علم النفس التقليدي الذي يتناولها في العالم الحقيقي. لقد أصبحنا متعددي الذوات، ذات حقيقية وذوات سيبرانية. هل انصدمت بهذه الحقيقة؟ إذن تابع ما يأتي لتعرف المزيد مما قد تجهله عن عالمك. الفصل الأول: صمم الإنترنت على نحو يعزز الإدمان ويسهم بانتشار الشذوذ. يتحرر الإنسان في العالم السيبراني من الروادع الأخلاقية والاجتماعية، وكأنه يتعاطى المخدرات أو الكحول. يسمى هذا السلوك في السيكولوجيا السيبرانية تأثير عدم التحفظ على الهواء. وعلى الرغم من تحقيق الكتب والأفلام التي تتناول الاضطرابات الجنسية إقبالاً هائلاً، كرواية 50 درجة من الرمادي 50 Shades of Grey التي صدرت عام 2011، إلا أنها لم تساهم في انتشار الشذوذ كالإنترنت الذي وصل به لأنحاء العالم. يعرف التآلف الاجتماعي بأنه عملية اكتساب المرء قيماً وعادات وخبرات من محيطه تعدل من سلوكه لتتلائم مع متطلبات الجماعة التي ينتمي إليها. وقد أدى التطور التكنولوجي إلى ظهور الجماعات ليمر الإنسان بعملية التآلف السيبراني المطابقة للتآلف الاجتماعي، فيدفع الفضول صاحبه لاستكشاف الجماعات الشاذة والتي تخضعه لتآلف سيبراني دون انتباه منه، حتى يصبح الشذوذ طبيعياً لديه. ويعد الافتضاح واحداً من أشهر أنواع الشذوذ، إذ يميل المريض إلى التعري أمام الناس وإرسال الصور الخادشة للحياة. ولدى هؤلاء مستويات عالية من النرجسية والاضطرابات العقلية، مصدرها شعور عميق بعدم الثقة بالنفس. كما ازداد انتهاك الخصوصية عبر زرع الكاميرات واختراق الأجهزة، إذ استخدم مصممو الأدوات التكنولوجية فهمهم لسيكولوجية الإدمان والاندفاع البشري لتحقيق انتشار واسع. يعرف الاندفاع بأنه نزعة المرء الشديدة للتصرف دون التفكير بالعواقب، وتؤثر في سلوكياته كضبط النفس واتخاذ القرارات وغيرها. ويرتبط هذا الاندفاع بالسلوكيات المسببة للإدمان، ويستخدم الإغراء كأداة أساسية. ويعد الإغراء المتقطع أكثر تأثيراً من المستمر، وهو ما تعتمد عليه سيكولوجيا آلات القمار. فربح صغير يتخلل خسارات طويلة يدفعك إلى الاستمرار في اللعب، ويسمى هذا الأثر بمتعة الخسارة، فلا تشعر بالتعاسة إذا خسرت، ويتجدد فيك الأمل في مكافأة جديدة. قس على ذلك ما جاء به عالم صناعة الألعاب، وجعلت من المراهقين مدمنين لها وأصابتهم بالاكتئاب. وجاء الإنترنت لتعزيز هذا الإدمان، ومع ظهور المحتوى الإباحي أصبح الجنس إدماناً أيضاً، ودمر الرجال بشكل خاص، فعزلهم عن الواقع الذي أصبح مرفوضاً لديهم لمحدودية ما فيه. لذلك لا بد من معالجة الإدمان عبر التفكير في طرق متكيفة بدلاً من إقصاء التكنولوجيا من حياتنا. الفصل الثاني: يعد عزل الأطفال عن العالم السبراني ضرورة ملحة. يحتاج الأطفال إلى التواصل البصري من آبائهم كحاجتهم إلى الغذاء، فهي تشكل الارتباطات العاطفية وتؤثر على علاقاته الاجتماعية كافة. فالحرمان العاطفي في الطفولة المبكرة يؤثر على تطوير مساراته العصبية، فلا يقدر على التواصل والحب. وبمرور الزمن وتطور التكنولوجيا سيصبح الناس أقل قدرة على التواصل وتكوين العلاقات. إن هذا الحرمان هو تهديد حقيقي سيغير مسار الحضارة البشرية. تكمن أفضل طريقة لتعليم الأطفال أي مهارة في التفاعل البشري، وخاصة إذا ارتبط المعلم عاطفياً بالطفل كالأب أو الأم أو الجدة. فادعاءات الشركات المصنعة للألعاب بخصوص فعالية منتجاتها في تحفيز القدرات غير صحيحة. كما توصلت الدراسات إلى ضرورة إبعاد الأطفال تحت عمر 2 عن الشاشات. ومع ذلك يعتقد الآباء أن إشغال أدمغة الأطفال طوال الوقت حاجة ضرورية لنمو الطفل. فلا عجب في ازدياد نوبات الغضب عند الأطفال إذا اختفت الشاشات
ولا يهدؤون إلا بعودتها. من ناحية أخرى، فقد لاحظ المدرسون في المرحلة الابتدائية تأخر النمو الذهني للأطفال، وهي مشكلة متفاقمة ترافقت مع اضطرابات النوم للأطفال، وهذا ما يدعو إلى ضرورة تقييد استخدام الأطفال للتكنولوجيا وفق ضوابط صارمة ومرنة. وعلى الشركات استخدام الأبحاث العلمية في أعمالها، وبالنسبة إلى الحكومات عليها وضع التشريعات لحماية الأطفال من مخاطر التكنولوجيا. أما بالنسبة إليك أنت، فتأكد من أن قراءتك لكتاب مع طفلك ستخلق آلاف الفوائد العميقة في شخصيته وشخصيتك أنت. يرتبط الأطفال بالفضاء السيبراني قبل امتلاكهم القدرة السيكولوجية على الفهم، مؤثراً على نموهم الإدراكي والعاطفي والبدني. لذا يعد عزل الأطفال عن الفضاء السيبراني ليس حلاً، وإنما ضرورة للاستمرار في زماننا، فجروح الطفل السيكولوجية والعاطفية تبقى ندباتها أعواماً طوالاً. لذا نحتاج إلى تعاون علماء الحاسوب مع شركات التواصل الاجتماعي لمعرفة عمر المستخدم وتقييد المحتوى بضوابط صارمة. وفي هذا صممت العديد من الشركات مسيدة رقمية للمتحرشين، كالتطبيق البرمجي سويتي، وهو محاكاة لفتاة فلبينية في العاشرة تمارس الرذيلة على الهواء. استقطبت آلاف المتحرشين من عشرات الدول، وكانت بديلاً لتوظيف المراقبين البشريين الذين عانوا من الاضطرابات النفسية لفظاعة المحتوى الذي يعملون على تصفيته يومياً. والآن دعني أسألك عن شيء قد انتشر بجنون بين الناس، وخاصة المراهقين: لقطات السيلفي. فما قصتها؟ وما تأثيرها الخفي على النفس؟ اقتباس: ارجع إلى تقاليد المدرسة القديمة، وحين تلعب مع طفلك الصغير اجلس على الأرض مع الأطفال، انظر إلى عيونهم واستمتع ببعض الوقت دون قيود معهم. الفصل الثالث: تعزل الهوية السيبرانية الفرد عن ذاته الحقيقية. يفتقر المراهقون إلى التهذيب والتعاطف، فهم محكومون بالاندفاع للتعبير عن هويتهم، وتعزى تصرفاتهم الطائشة إلى حاجتهم إلى ردود الأفعال التي تساعدهم على معرفة ذاتهم في عيون المجتمع. يعد السيلفي أداة مثالية للمراهقين لتحقيق ذلك. يعرف غياب التعاطف بالنرجسية، القليل منها صحي، فهي تحفز المرأة على تحقيق الإنجازات، والكثير منها اضطراب نفسي جذوره تقييم ضعيف للذات. أجريت دراسة شهيرة حول قدرة الحيوانات على إدراك ذواتها، فقد وضع العلماء مجموعة من القرود أمام مرآة. اعتقدت القرود أن انعكاس صورها هي أفراد جديدة في المجموعة. استطاعت بعض القرود لاحقاً إدراك أن انعكاس صورها على المرآة هي ذواتها، وليست كائنات أخرى. لقد كانت القدرة على إدراك الذات هي معيار النجاح في هذا الاختبار الذي يعرف باختبار المرآة، إذ يطور الكائن الذي نجح في الاختبار هذه القدرة فيرى نفسه في عيون الناس ويكتسب هويته. وهذا ما يفعله المراهقون الذين يستخدمون صور السيلفي كمرآة لتشكيل ذواتهم. والآن، هل أدركت خطورة الأمر حقاً؟ دعني أبين لك ما أقصده. لقد عرف عالم النفس كارل روجرز عناصر الذات الثلاثة، وهي نظرتك إلى ذاتك، صورة الذات، والقيمة التي تعطيها لنفسك، تقييم الذات، وماذا تطمح أن تكون، الذات المثالية. واقترحت إضافة الذات السيبرانية كعنصر رابع، وهي ذاتك في الفضاء السيبراني المنفصلة عن ذاتك الحقيقية. إن تعدد الذوات السيبرانية، فيسبوك، لينكد إن وإلى آخره، تعزل الذات الحقيقية وتدفع صاحبها لإهمالها، وهذا سيؤدي إلى صراع عنيف داخل الإنسان مع ذواته المتعددة. فكيف تتعامل هذه الذوات مع علاقاتها في الفضاء السيبراني؟ الفصل الرابع: تمنح الذات السيبرانية صاحبها فرصة إدارة الانطباع بحرية. تتغير طبيعة العلاقات العاطفية في الفضاء السيبراني، فالتحرر من التواصل البصري يحول تجاه هذه العلاقات، ويكون اكتساب الثقة وتكوين الانطباعات الإيجابية الخادعة أسرع. فلا نحتاج شهوراً طويلة للتفاعل الحقيقي مع الأشخاص ومنحهم الثقة اعتماداً على تحليل استجاباتهم لتفاعلاتنا معهم. يندفع المرء في الكشف عن ذاته، فهو مجهول في الفضاء السيبراني، ولا يعرف الناس عنه إلا ذاته السيبرانية التي طورها بعناية. وتفسر ظاهرة ملء الفراغات سبب منح الثقة بسرعة في الفضاء السيبراني، فالمرء يميل إلى نقل خصائص الناس الذين عرفهم سابقاً لتكوين انطباعات عن الأشخاص الجدد. ولأن الانطباع الأول يكون إيجابياً، فسيملأ خيال المرء الفراغات بمعلومات إيجابية، إذ ببساطة إن الأشخاص الذين نقابلهم في الفضاء السيبراني هم جزء من خيالاتنا وتجاربنا السابقة،
وفي الفضاء السيبراني نكون جذابين باعتبارنا نسلط الضوء على الجمال الذي يطغى على أي صفة، فيظهر تأثير الهالة، وهو خلق الانطباع الإيجابي من صدفة واحدة جيدة دون النظر إلى بقية الصفات. يصيغ المرء ذاته السيبرانية بما يضمن له ترك انطباعات محددة مسبقا لديه، ويعرف ذلك بإدارة الانطباع. أدت هذه الميزات إلى ظهور أنواع مختلفة من التلاعب وبناء العلاقات المفبركة التي حققت إشباعا نفسيا وجنسيا لأصحابها، كما أن وجود الروبوتات الافتراضية التي تعمل بتقنيات الذكاء الصناعي أتاح للمستخدم تغذيتها وتعليمها بالطريقة التي تناسبه لتكون شريكا مثاليا. ولننتقل الآن إلى التأثير السيبراني على نحو أوسع، المجال الطبي. اقتباس: نصيحتي إلى آباء وأمهات المراهقين: إذا وجدتم أي رسالة نصية بذيئة عليكم الجلوس والحديث عنها. قاوموا الدافع لإغلاق أو مصادرة جهاز ابنكم أو ابنتكم. الفصل الخامس: مع الفضاء السيبراني أصبح أي فرد طبيب نفسه. لقد تحول الخيال من أداة للابتكار إلى مثيرة للمخاوف، فالإنسان اليوم هو طبيب نفسه، يبحث في الإنترنت ويشخص حالته، ثم يزور الطبيب ليسمع منه تشخيصا مطابقا لتشخيصه. يسمى هذا الاضطراب بالسايبركوندريا أو القلق الزائد على الصحة نتيجة البحث عن معلومات عبر الإنترنت. ولكن ما يتناساه الأفراد هو حقيقة أن خوارزميات البحث لا تستخدم بيانات المريض كالعمر والوزن والحالة الصحية كمدخلات لعملية البحث، وإنما تستخدم الكلمات المفتاحية التي يكتبها المستخدم لتعرض له نتائج ضخمة ومروعة. وفي هذا تعد متلازمة منشاوسن اضطرابا خطيرا يتعمد فيها المريض إظهار أعراض مزيفة. أما متلازمة منشاوسن بالوكالة فأسوأ، إذ تصف استخدام المريض شخصا آخر لتضليل الأطباء، وتمثل الأمهات 93% من المصابين اللواتي قد يؤذين أطفالهن ليصبحوا مرضى أو يدعين ذلك. ودوافع مرضى هاتين المتلازمتين هي اكتساب التعاطف والتقدير، وخاصة متلازمة منشاوسن بالوكالة، فهي تساعد الأم على تشكيل هويتها باعتنائها بطفلها الذي تدعي مرضه. تثير استبيانات التشخيص الطبي على الإنترنت خيال المريض وتوهمه بالمرض، فلو سأل الطبيب مريضه عن وجود رجفة في الجسم سيشعر المريض بها. يستطيع الطبيب المحترف التشخيص دون الإيحاء. هناك مصطلح إغريقي هو إياتروجينيسيس، ويعني أن المرض ينشأ من محاولة العلاج كالأخطاء الطبية والجرثومة في غرفة العمليات وغيرها. وهذه الأخطاء هي السبب الثالث لحالات الوفاة بعد السرطان وأمراض القلب. لهذا يجب تطوير خوارزميات البحث لتعالج الأسئلة الطبية وإعادة صياغة الضوابط الطبية لتخفيف الفحوصات غير الضرورية. ومن الطب إلى الإجرام، فلنرى ماذا حل بعالم الإجرام عند دمجه بالفضاء السيبراني. الفصل السادس: الهجمات السيبرانية لا تقل خطورة عن لص يسرق بيتك. يمثل الإنترنت المظلم 99% من شبكة الإنترنت، وهو مركز الإجرام الذي يضم خبراء في العلوم التقنية والسيكولوجية، إذ ينفذون الهجمات السيبرانية اعتمادا على براعتهم في فهم النفس البشرية. مدى سوءه لهذا العالم نابع من كونه غير خاضع للمراقبة، ويستخدم أدوات خاصة تضمن عدم التعقب كالمتصفحات الخاصة والعملات الرقمية وغيرها. فهل بإمكانك تخيل مدى السوء ما يمكنه فعله فيه؟ ينقسم قراصنة الإنترنت إلى 3 أنواع: أصحاب القبعات السوداء بلاك هات، وهم المجرمون في الشبكة المظلمة، وأصحاب القبعات البيضاء وايت هات، وهم الذين يمتلكون مهارات القرصنة ذاتها، لكنهم يستخدمونها لحماية الأصول المعلوماتية ودعم التحقيقات الجنائية. أما النوع الثالث فهم أصحاب القبعات الرمادية جراي هات، الذين يقومون بأعمال أصحاب القبعات البيضاء ولكن دون إذن مسبق من الضحايا، كما لو أن هناك لصا دخل منزلك وأصلح الثلاجة المعطلة وأرسل لك تقريرا بذلك. يشبه دخول الشبكة المظلمة دخولك أحياء المجرمين في العالم الواقعي، وبسبب غياب الشرطة فضررك حتمي. يمكن تشبيه شبكة الإنترنت التي نستخدمها والشبكة المظلمة بالعقل الظاهر والعقل الباطن للإنسان. كل هذه التشبيهات توضح ضخامة الشبكة المظلمة وعمقها الذي يغطي الفظائع. لقد غيرت الجريمة السيبرانية ثقافة الإجرام، وأصبح وجود قانون سيبراني ضرورة.
فقرة بارزة من الكتاب. ليست السبرانية مجرد وسط تفاعلي عادي مثل بعض الأشياء الأخرى من قبيل مشاهدة التلفزيون أو إجراء مكالمة هاتفية. إنها وسيلة تفاعل ذات كفاءة عالية وتأثيرات شديدة تشغل تفكير المرء، وهي بيئة ينغمس فيها المرء ذهنيا إلى درجة كبيرة، تستحوذ علينا بطريقة فريدة وتجذب البشر عموما بحيث تجعلهم ينسون الواقع. الخاتمة. استحوذ علينا شعور التفوق ونحن نرى التقدم التكنولوجي الذي وصلنا إليه، وغفلنا عن حقيقة أنه لا شيء بالمجان. فنحن اليوم ندفع أثمانا باهظة مقابل الرفاهية التي نعيشها. لقد دخلت التكنولوجيا في كل تفاصيل حياتنا، وأصبحت ضرورة كالكهرباء والماء، وغيرت سلوكنا البشري والمجتمعي. علينا إعادة النظر في طرق استخدامنا لهذه التكنولوجيا، ودراسة سيكولوجيا البشر من منظور جديد، أي السيكولوجيا السيبرانية، لنصحح المسار ونتنعم بتكنولوجيا آمنة تكون خادمة لنا لا سيدة علينا. ينبغي على الجميع التحرك لوضع قوانين سيبرانية عالمية وتفعيل التعاون المشترك بين الدول لفرضها، كما يجب التفكير بشبكة إنترنت آمنة لأطفالنا، ودعم الآباء بالتوجيه والإرشاد. على الشركات التقنية تحمل مسؤوليات الأضرار السيبرانية، كما تحملت شركات النفط مسؤولية إزالة أضرار تسرب النفط. نحتاج إلى ميثاق أخلاقي للمجتمع السيبراني.